السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نكملوا البارتي ديال الكور بالنسبة للناس ديال ستاتيستيك ديسكريبتيف على القناة ديالنا في يوتيوب إكزو ماروك. الوغ اليوم غادي نكملوا الكور ديالنا. الحصة الفايتة شفنا لو بارامتر دو بوزيسيون مزيان، وقلنا الحصة الفايتة تكون هاد الحصة هذه إن شاء الله هي آخر حصة بالنسبة للوكا ديال كاركتير كونتيتاتيف ديسكري باش ندخلوا الكونتيني ياك. دونك غنحاولوا اننا نزيدوا حصه اخرى لان هاد البارتي تكون طويله بالنسبه لي بارامتر دو لا ديسبيرسيون. غادي نقسموها جوج حصص، هاد الحصه والحصه الجايه باش نساليو الحاله ديال لوكا ديال لا كاركتير كونتيتاتيف ديسكري باش ندخلوا الكونتيني، ثم نمشيو بالنسبه لدو فاريابل لان حنا خدامين في ان فاريابل صافي. الوغ بالنسبه للناس اللي اول مره كيشوفوا لي كور ديالنا يحاولوا يتابعونا من الحصه الاولى حتى هذه الحصه ان شاء الله باش يكونوا ضابطين جميع المسائل. دونك هذه الحصه بسيطه فيها الحسابات شي سامبلومون لي ديفينيسيون نحطو لكم هنايا، وكما العاده حاولوا انكم تحفظوا لي ديفينيسيون ديال اللي عطيكم البروف في الكور ديالو صافي، لان كتسهل عليه الحساب. الوغ دونك عندنا هاد ليكزامبل شي سامبلومون عندنا اكس اي وهما ما يسمى ب لا موداليتي، ان اي لو افيكتيف، او وهما لو افيكتيف كومولي كرواسونت. سي تري بيان، غنحتاجو هاد ثلاثه الحاجات اللي نحتاجو باش اننا نضبطوا المسائل ديالنا. الوغ دونك قلنا ان غادي ندخلو في لي بارامتر دو لا ديسبيرسيون. لو بارامتر دو لا ديسبيرسيون غادي نشوفو اول حاجه وهي l'étendue. Ah, c'est quoi ça l'étendue? Et la différence entre le plus grand valeur et le plus petite valeur de caractère. C'est simplement بسيطة. اش كتساوي لنا le plus grande valeur ناقص le plus petite valeur بالنسبة لي كاركتير، يعني بالنسبة لي موداليتي. الوغ هنايا في هاد ليكزومبل بغينا نحسبو خاصنا اول حاجة نلقاو اكس ماكس et x min. Ah, x max وهو le plus grande valeur فاش في هاد لا موداليتي، يعني واش 7 واش 8 واش 13 هي 13 سامبلومون اكبر قيمه. مزيان. اكس مين وهو اصغر قيمه يعني 7. دونك كتساوي لنا 13 ناقص 7، دونك كتساوي لنا 6. حنا جبدنا شي سامبلومون شي حاجه بسيطه بزاف. الوغ دابا نشوفوا الحاله الثانيه. الوغ نمحيو هذا مزيان. غنشوفوا لي كارتيل لي ديسيل اي لي سونتيل. دونك نصحوا هذه راه سونتيل لي سونتيل. مزيان صافي سي تري بيان. الوغ نبداو اول حاجه لي كارتيل عندنا كو 1 كو 2 كو 3 شي سامبلومون. لي كارتيل كتنقسم ثلاثه القيم كو 1 و كو 2 و كو 3. مزيان. شكون هي كو 1؟ كو 1 وهي ان فالور، حيت كنقول واحد ان فالور يعني كياخذ لنا واحد القيمه من اكس اي، يعني حيت كنقولوا كو 1 فانه كينتمي لنا الاكس اي وحده من هاد القيم، اما غادي ياخذ لنا 7 اما 8 اما 9 اكسيتيرا حتى 13. هذا هو كو 1. التعريف ديالو هي واحد القيمه من هاد القيم ثلاثه اللي كتقسم لنا لا سيري ستاتيك لدو بارتي. البارتي الاولى كتكون 25% ياك، والبارتي الثانيه كتكون 75%. مزيان حتى الان كلشي باين صافي. كو 1 هي واحد القيمه كتقسم لنا لا سيري ستاتيك لدو بارتي 25% 75%. حنا المهم وهي لي بارتي الاولى عقلوا عليها، البارتي الاولى 75%. مزيان. حنا كنخدموا غير البارتي الاولى باش نلقاو كو 1. مزيان. الوغ تبع معايا باش نلقاو كو 1 نحاولوا نخدموا في هاد ليكزامبل هادو. اول حاجه كنخدموا بالافيكتيف كومولي كرواسونت صافي. مزيان. كنشدو لو افيكتيف توتال. شكون هو الافيكتيف توتال؟ هي المجموع ديال ليفيكتيف كيتسموا ليفيكتيف توتال ان. كنحسبوها ان هي 31 حتى الان. مزيان صافي. كتجمع 2 زائد 3 زائد 7 زائد 10 زائد 6 زائد 2 زائد 1 هي ان. هذه هي الافيكتيف توتال. هادشي راه شرحنا الحصص الفايتين
سي تري بيان. دونك حنا اش بغينا الربع، يعني هذا كيو ان هي واحد القيمه اللي كتقسم لنا لا سيري ستاتيك للربع، يعني الربع ديال هذا. شكون هو الربع؟ يعني نقسم على 4، يعني نشد ان غادي نقسمها على 4. هادشي باش نكالكوليو كيو ان. مزيان، يعني 31 مقسومه على 4 في هاد ليكزومبل ديالنا، يعني غتعطينا 7.75. مازال واش هذا هو كيو ان؟ لا، قلنا كيو ان سي ان فالور، يعني واحد القيم من هاد القيم. هذا متعلق بان لو ايفيكتيف توتال قسمناه بربعة. دونك كنمشيو دابا لو ايفيكتيف كومولي كرواسونت، كنشوفوا القيم اللي فايتين 7.75. شكون هما؟ عندك من 12 للفوق، عندك 12 22 28 30 31. كنهزو لو بلو بيتي يعني اصغر فيهم، هو شكون؟ هو 12. 12 هو اصغر قيمه في هذه القيم اللي كبار مناش من 7.75 بالنسبه للإفيكتيف كوميلي كرواسونت. دونك من هنا كنستنتجو ان كيو ان وهي واحد لا فالور كتساوي اكس اي، يعني 12 من جات لنا واحد لا فالور ديال 9. سي تري بيان، يعني 9. شكون هي 9؟ هذه كتسمى اكس 1 اكس 2 اكس 3، يعني اكس 3. كيو 1 حنا لقيناه، شي حاجه بسيطه بزاف. دابا كيفاش نحددو كيو 2؟ كيو 2 التعريف ديالها، من التعريف ديالها انت تقدر انك تستنتج كيو 2 ببساطه. الوغ شوف معايا، كيو 2 التعريف ديالها وهي انها كتقسم لنا لا سيري ستاتيك للنص، 50% 50%. وهذا باش كيفكركم في فاش ميديان، لا ميديان. الوغ غنشوفو هنايا، يعني ان كيو 2 سي لا ميديان، صافي لا ميديان. شي سامبلومون علاش؟ لان كيو 2 كتقسم لنا لا سيري ستاتيك لجوج، 50% 50%. سي بيان، كتجبد لا ميديان راه هي كيو 2. سي بيان، و كيو 2 اش قلنا هي واحد لا فالور من هادو، تقدر تكون 7 8 9 10 اكسيتيرا. صافي، اشنو نديرو لا ميم ميثود، كنشدو لا بروميير بارتي اللي قسمنا هي شحال؟ هي النص، يعني كنشدو لي افيكتيف توتال سي بيان شحال قلنا 31. باش نلقاو كيو 2 اش كنشدو لو افيكتيف توتال كنقسموه على جوج، لان حنا بغينا 50%. سي تري بيان، دونك غتعطينا 31 مقسومه على جوج، دونك غتعطيك 15.5. هاد الان مزيان. هاد 15.1 متعلقه باش بالافيكتيف كومولي كرواسونت، كنشوفو اللي كيساويه او اكبر منا. شكون هما؟ من 22 للفوق. 12 صغير، حنا بغينا اللي كبار، يعني 22 28 30 31. شكون كنهزو لي بلو بيتي؟ كنهزو 22. اما شكون اللي جاب لنا 22؟ هو اكس 4، يعني ان كيو 2 هي اكس 4، يعني اكس 4 شحال؟ هي لو فالور 10. مزيان. الوغ لا ميم شوز بالنسبه لكيو 3. كيو 3 نفس الفكره، شوف معايا. الوغ نمحيو كما كتشوفوا هادشي سامبلومون شي حاجه بسيطه بزاف. الوغ نمشيو كيو 3. كيو 3 قلنا انها هي كتنقسم لنا لا سيري ستاتيك لدو بارتي. البارتي الاولى هي كتكون 75%، والبارتي الثانيه 25%. حنا غرضنا فاش؟ في 75%. 75% هي 3 على 4. صافي، هي 75%. صافي، يعني الا بغينا كنضربو 3 وكنقسمو على 4. مزيان، يعني هنايا تبع معايا اشنو قلنا ثاني حاجه؟ لو افيكتيف توتال ان شحال عندنا؟ 31. حنا بغينا 75% من هادو، نضربوها في 3 ونقسموها على 4 باش نجبدو 75% فيها. سي بيان، يعني نشدو هاد ان هادي نضربوها في 3 ونقسموها على 4. ما عرفوش كتبان لكم هاد البارتي ولا لا؟ ما كتبانش شويه. نجيبو هنايا هي 3 ان على 4. مزيان، شحال كتساوي لنا؟ 3 في 31 مقسومة على 4. دونك كيتيز كالكول، دونك قلنا ضروري ستاتيستيك خاصك ديرها كالكول. 3 في 31 مقسومة على 4 تعطينا 23.25. سي تري بيان، دونك تعطينا 23.25. كنشوفو حنا هادي متعلقة باش بان، يعني بالإفيكتيف كومولي كرواسونت، يلاه شي حاجة 23 كبر من 22، يعني هاد القيم هادو
يعني من 28 وحنا طالعين 28 30 31. اشنو كنهزو لو بلي بيتي اصغر قيمه. شكون هو 28 منين جاي من اكس 5. سي تري بيان، يعني كو 3 وهو اكس 5، يعني شحال كيساوي لنا اكس 5 يعني 11. دونك سي تري بيان. دونك حنا جبدنا كو 1 كو 2 كو 3 شي سامبلومون شي حاجه بسيطه بزاف. الوغ نمحيو هادشي ونمشيو لي ديسيل. مزيان، لي ديسيل شحال عندنا من قيمه في لي ديسيل؟ وي عندنا دي 1 دي 2 دي 3 دي 4 5 6 7 حتى ل 9 دي 9. مزيان. التعريف ديال دي ديسيل وهي كتقسم لنا البورت، كتنقسم لنا لا سيري ستاتيك حتى ل 10 حتى ل 100 حتى ل 10%. شوفوا معايا باش تفهموا مزيان. الوغ عندنا السي 1 عفوا ماشي السي 1 دي 1، هذا كنهضروا على الديسيل. انا عاوتاني مشيت للسونتيل. الوغ كيفاش نحسبوا دي 1؟ هذا السؤال هذا واضح. الوغ باش نحسبوا دي 1 خاصنا نحسبوا اول حاجه الفا. دونك كنحطوا الفا هي الاولى. الفا كتساوي لنا اي على 10. مزيان صافي. حيث ان هاد اي هادي كتاخذ لنا القيم الاتيه، كتاخذ 1 2 حتى لاش حتى ل 9. مزيان. هادي هي اي، مزيان. تقدر تاخذ لنا 1 2 حتى ل 9. فوقاش كتاخذ لنا 1 الا بغينا نحسبوا دي 1؟ فوقاش كتاخذ لنا 2 الا بغينا نحسبوا دي 2 اكسيتيرا. سي تري بيان. دونك انا اول حاجه باش نحسب دي 1 اشنو خاصني ندير باش نحسب دي 1؟ كنشد هاد الفا هادي، فاش كنضربها في ان في الافيكتيف توتال، يعني راه بحال هادي كنقسموها على 10 صافي. سي تري بيان. دونك هنا دي اون جينيرال دي اي، نقولوا حنا دي اي اون جينيرال، حنا كنهضروا على دي. سي تري بيان. كنضربوها في 10 وديك القيمه لا ميم شوز كنديروا نفس الميثود اللي درنا في الاولى صافي. دونك انا بغيت نحسب دي 1. ما عرفتش كيف لكم هاد البارتي سي بيان كتبان. بغيت نحسب دي 1، يعني اش كتساوي لنا دي 1؟ يعني شنو كنحسبوا الفا، يعني الفا ها هي، يعني الفا 1 شحال كتعطينا 1 على 10، يعني 1 على 10 فاش نضربوها في ان شحال هي ان عندنا؟ دونك هنايا عندنا ان هي 31 في 31. سي تري بيان. يلاه سير معايا شحال تعطيك 3.1. مزيان. كنشوفوا هاد 3.1 فين كاينه؟ 3.1 دونك كنهضروا على افيكتيف كومولي كروسون. 3.1 دونك كتاخذ لنا هاد القيم هذا، دونك 5 كبيره عليها 12 22، دونك هادو كاملين كبيرين عليهم. شكون كنهزو لي بلي بيتي؟ يعني 5. مزيان. شكون 5؟ يعني اكس 2 يعني 8. مزيان. يعني ان دي 1 هي 8، لان قلنا دي حتى هي كتنتمي لنا الاكس اي واحد لا فالور، تقدر تاخذ 7 8 9 اكسيتيرا حتى ل 10. مزيان. يعني كنهزو 10% منها. سي تري بيان. دونك هذه هي دي 1. كيفاش نحسبوا دي 2؟ لا ميم ميثود. دي 2 غتعطينا الوغ كنحسبوا اشنو كنعوضوا هنا؟ كنحسبوا الفا 2. الفا 2 يعني اي نعوضوها ب 2، يعني 2 على 10. مزيان. فاش نضربوها في 10 في 31 صافي. 2 على 10 نضربوها في 31 اكسيتيرا ونلقاو دي 2 صافي. عاوتاني نحسبوا دي 4. مزيان. لا ميم شوز غنعوضوا اي ب 4 ها هي 4 غنضربوها في 31 على 10. دونك نحسبوا هادي نشوف شحال تعطينا. الوغ غتعطينا 4 في 31 ونقسمو على 10 هي 12.4، يعني 12.4. واش هادي هي دي؟ لا هادي ماشي هي دي، هادي غير 12.4 كنجبدوها من الافيكتيف كوميلي. شي حاجه فايته كبر من 12.4، 12 راه صغر من 12.4 ما كندخلوهاش. يعني عندك 22 الفوق، 22 28 30 هما اللي كبار على هاد لا فالو. كنهزو لو بلو بيتي يعني 22 فين راه اكس اي ديالها هي 10. دونك حنايا دي 4 هي 10. دونك نتوما حاولوا حسبوا دي 3 دي 4 سي سامبلومون شي حاجه بسيطه بزاف. نفس السيستيم بالنسبه للسونتيل. غير هنايا اش كيكون الفا كتولي السونتيل، هذا ديسيل 10 يعني 10، هذه السونتيل يعني 100 كتكون هنا 100 صافي. نفس لا ميثود صافي. بغيت نحسب هنايا كنعاود انايا شنو ندير؟ شي سامبلومون نقسم على 100. شحال تعطينا هنايا؟ 0.1.
31. 0.31 هي جوج، يعني هادي، يعني هنايا سي ان، عفوا هنا كنهضرو على سي اي. مزيان، يعني سي ان شنو كتساوي هنا؟ كتساوي لنا 7. مزيان، علاش؟ لان 0.31 شكون هي اللي كبير عليها؟ كبير عليها جوج و5 و12 اكسيتيرا. شكون اللي اصغر قيمه من هادو؟ هي جوج، يعني كنهزو 7 اكسيتيرا. صافي، نهزو شي رقم كبير، سي 20 اكزومبل. الوغ اشنو غنديرو اي نعوضوها ب20 مقسومه على 100. شكون هي هادي؟ هادي هي الفا 20، عطاتنا 20 على 100. مزيان، هاد الفا 20 كنضربوها في ان، كنضربوها في 31. مزيان، وهز لي الكالكول وحسب. دونك غنديرو جوج في 31 على 10 مقسومه على 10 اكسيتيرا 6.2. دونك تعطينا 6.2. دونك بما ان 6.2 كنقلبوا عليها هنايا، دونك 6 راه كبر من 5، دونك كبر من هاد القيم كاملين. دونك شكون اللي بلو بيتيت هنايا؟ هو 12 اللي راه لو ميديان ديالو هو اكس 3. اكس 3 هي 9، يعني هنايا سي 20 غتساوي لنا 9. سي تري بيان. الوغ نمحيو هادشي ونكملو الكور ديالنا.